السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة أسرار الطبخ. اليوم غادي نديرو طاغطو بوم. كيما راكم تلاحظوا كامل نحبو طاغطو بوم اللي تجي شابة وبنينة. ان شاء الله تعجبكم الوصفة وتجربوها، تجي ما شاء الله. شوفوا كيفاش قسمتها من الداخل. تجي بنينة. تقدروا اكيد ما ديروش ديروا بلا كريم باتيسي، ما ديروش تاع التفاح، ولا نديروها كيما اللي غادي نديرها. انا درتها هنا بات سكري، تقدروا ديرها بات بريزي ولا كيما تبغوا. شوفوا كيفاش تجي من الداخل، تجي بنينه وتكون صحيه، تجي ما شاء الله. ان شاء الله تجربوها وتعجبكم. باش نديرو لا طاغطو بوم اللي قلنا لا بات اللي نقدروا نديرو بها سوا بات سكري ولا بات صابلي. انا ديجا راني دايره بات صابلي، دروك حبيت باش ندير بات سكري. والمقادير اللي يكونوا هي 200 غرام فرينه، 200 غرام دقيق ابيض، و 120 غرام زبده، و80 غرام سكر غلاسي، وحبه بيض اللي تكون صغيره 40 غرام. حبه صغيره 40 غرام، اللي تكون حبه متوسطه تكون حوالي 50 غرام. وطريقه التحضير فيها زوج تكنيك اللي نقدروا نديروها، سوا تكنيك دو سابلاج، يعني هي الطريقه اللي غادي نديرها دروك. ديري لا فارين والزبده الاولى، عاد ديري لو سكر والبيض. ولا تكنيك دو كريماج، واللي ديري فيها الزبده الاولى مع السكر تتولي كريم، عاد نزيدو البيض ولا فارين. نروحو طريقه التحضير. كما قلنا غادي نديرو تكنيك دو سابلاج، يعني نديرو الفرينه هي الاولى، الدقيق الابيض، العفارين، ما ننسوش اكيد ديما قرصه ملح حوالي 3 غرامات، ونزيدو الزبده اللي تكون حراره غرفه المطبخ، نكونوا جبدناها لافونس من الثلاجه، ونبدو نحركو. ونقدروا تاني نستعملوا اليد اكيد. دونك يولي كي من هاك تحس بيه كيما الطعام راه مفتول كي يتخلط لنا الزبده مع لا فارين. ونزيدو نضيفو سكر غلاسي، والبيض نخلوه في اخر. ونزيدو حبه البيض تاعنا ونكملو. لاباط تاعنا راهي واجده، دونك نديروها ترتاح. نديروها ترتاح في الثلاجه على الاقل مده نص ساعه، عاد باش نخدموها. ولا بانت لكم طريه بزاف ديروها لها غير شويه فرينه من الفوق باش ما تلزملكمش. كي من هاك
وفي الوقت اللي تكون ترتاح لنا لاباط تاعنا نروحو نديرو كومبوت. pour recette de la compote نحتاج فيها 600 غرام بوم اللي هو تفاح، 600 غرام تفاح، ونحتاج نص عصير ليم، نص حبة قارص، عصير تاع حبة قارص نص، ونحتاج 40 غرام سكر و50 غرام ماء، تسمى كيما نقولوا قد ربع كاس سكر وثاني ربع كاس ماء. اول حاجه نضيفوها غادي تكون الماء، غادي نزيدو سكر والليم، عصير تاع الليم والتفاح، غادي نديرو كامل المكونات مع بعض، غادي نقعدو نخلطو. المره الاولى نخلطو كيما هاك. الغاز اكيد غادي له يكون ناقص، ما يكونش قوي بزاف باش ما ينحرقلناش السكر ومن بعد يعطينا بنه ماشي مليحه. خطوه مهمه ثاني اللي نديروها هي نجيب بابي كويسون نقسمه بين زوج كما راكم تلاحظوا، ونزيد هكذا، ابخي نزيد نقسمه هكا، ماشي نقسمه كما نطويه، نشوفوا القطر تاع الكسر اللي راني ندير بيها هكذا. وهنا في لي بوين في القنت غادي نقلع شويه باش الهواء يخرج، ونتحصلوا على هكا. كمان مانيش زايده نزيد راه شويه كبير، نزيد نقص باش نقدروا ندخلوها هنايا. باش التفاح يطيب لنا مليح نتحصلوا كيما هكا، والغاز كيما قلنا لك يكون ناقص هكا، ونزيد نقص له، نخلو هكا 5 دقائق، ومن بعد نروحو نبدو نحركو التفاح تاعنا حتى يولي لنا التفاح تغير اللون تاعو ولا لنا كيما الكراميل. بعد ما فاتت 5 دقائق حتى 10 دقائق، دونك انا خليتها 10 دقائق خاطرش راني مقطعه التفاح، راني مقطعته شويه كبير تما يقطع باش يطيب. وإلا كنتي سيداتي قطعتي تفاح صغير على هكا موصويات صغار تخلي غير 5 دقائق. وهنا نقعدو نحركو، لقنا نقعدو مقابلين بس كل ما راه قريب ينشف، لقنا الماء كامل ينشف والتفاح يتبدل اللون تاعه، عاد باش نطفو على الغاز. نقعدو هنا نحركو او ميم طون نملسو فيه هكذا. دونك راه واجد هكا تبدل لونه ويولي كراميلي. خلينا لاباط تاعنا في الثلاجه ارتاحت 45 دقيقه،
دونك نحلها باش نديرها في هذا المول بعد ما درت له الزبده ودرت له الفارينه. دونك باش ما تلزقلناش اكيد نديرو هكذا شويه باسكو لاباط راهي طريه. نحل لاباط تاعنا على حساب الميل باش نستعمل كامل لاباط. دونك هذه بات سكري اللي درناها دونك حلينا هنا ديجا درناها هنايا في نقلب كي من هكا باش تجينا سهله. هاكاش لاباط انا ونسيو ندخلوها من الداخل كي من هكا ومن بعد نقلعو الورق. دونك بعد ما درناها غادي نزيدو نسقموها مليح كي من هكا نديرو صبعنا هاك وندركو كي من هاك. ابخي غادي نقلو هادو ونعاودو نعودوهم هكذا ونقلعو هادو الزيادات. نديرو هذاك الخليط اللي طيبناه نديروه هنا وهو خضر مازال ما طيبناش لاباط. غادي نطيبوها كامل في رحبه هكذا ونحلوه كامل. بعد ما قطعت 3 تفاحات كي من هكا 3 حبات ودرت لهم الليم باش ما يكحالوش. وطريقه التقطيع تاع التفاح باش نحطوهم في الطاق تاعنا ليق تكون ما نقطعوهمش كي من هاك في هذه الجهه نقطعوهم منا كي من هاك. وهادو اللي راهم يكونوا مخسرين اكيد ما نستعملوش. دوك التفاح ما نقطعوهم رقيق خاطرش الا قطعناها رقيقه بزاف غادي تنحرق وإلا قطعناها غليظه بزاف غادي تاني ما طيبش وتخرج الشكل تاعها ماشي شباب. دوك الطريقه تاع التفاح كي نقطعوها مهمه جدا والخطوه اللي نستعملوها كي من هاك نهودو خدمي وما تكونش كيما قلنا رقيقه بزاف وما تكونش غليظه. دونك هادو اللي يبقونا منا من الجوانب اللي يكون الشكل تاعهم ماشي مليح غادي من بعد نديروهم في الوسط باش نطلعوا الحجم تاع التفاح. نوريكم كيفاش نحطوا التفاح. باغ اكزومبل هذا شوفوا كيفاش راه مقطع. هنا راه جاي كامل دائري وهنا راه فيه كي الخط. بهذه الطريقه غادي نلصقوه حتى مع السطح وتكون وحده
فوق وحده ولازق مع السطح، نديرو وحده فوق وحده بهذه الطريقه، ويكونوا كيف كيف باش يعطينا مع التاليه شكل شباب. ونقعدو كيما هاك ندورو حتى نكملو كامل، يكونوا كيف كيف، ماشي وحده صغيره ولا وحده كبيره. دونك بعد ما ندوروها هنا كامل، وهذه اللي تجي اللي تتلاقى معاها نطلعوها ونديروها فوقها. نورمالمون كانت واضحه، كي تتلاقى معاها كانت هنا تحت، غادي نطلعوها ونديروها فوقها هكا باش تجي الدائره تاعنا تكون مليحه كما راكم تلاحظوا. وهنايا غادي نديرو هذاك الديشي اللي بقى لنا نديره هنا من التحت، هذاك اللي يكونوا مخصرين ولا يكونوا غلاظ ولا يكونوا رقاق، نديرو هنا في الوسط. بعد تشدي تطلعها لنا كي من هاك. دونك بعد ما درنا الديشي هنايا غادي نزيدو هادوك ونديرو لهم كي من هاك، غادي يكون نفس الدائره اللي راهي دايرينها هكذا فوقهم. ونقعدو نتبعو. توجور نسيو نبدو نهزو هاك باش من بعد تجينا هنا كي الورده. دونك لما تكون مخسره اكيد ما غاديش نديروها. وهنايا مع التاليه كما قلنا ندخلوها بهذه الطريقه، نسقمو باش في الوسط يجينا الشكل كالورده. دونك قد ما درنا لها كي من هاك هنا تكون نديروها على شكل ورده. غادي في الوسط نستعملوا هذا اللي قشرناه ندوروها كي من هكا على حساب الورده هكا، ونديروها هنا في الوسط. دونك هذا هو الشكل تاعها النهائي. نديروا لها السكر غير هاك شويه من الفوق باش يعطينا كولر ملاح. اكيد اللي قلنا نسقموه مليح. هكذا خاطش غادي تقعد لنا هذيك لاصور. نديروا شويه سكر من الفوق باش يعطينا داك اللون، يطلق لنا داك السكر يذوب يعطينا لون مليح شباب. ونطيبوا على درجه حراره 180. طيب من نص ساعه حتى 45 دقيقه. تما نورمالمون غير لاباط غادي طيب. التفاح ديجا من الوسط راه طايب، غير هنايا من الفوق شويه احمر
ونعسوها مليح، ما نخلوهاش تنحرق التفاح اللي من الفوق. هاي لوينا طاختو بوم راهي واجده، طابت وعطات هذاك اللون شباب. ولا حبيتو تاني باش تعطي ديك اللمعه تزيدوا ديروا لها ناباج من الفوق.